ديش انا البنكه فلوسها، يعني في الحساب عندي خاوي. فكيوقع مشكل هو ان هذاك البنكه ما كتبغيش تشد الحساب، وهذا سلوك غير لائق، غير قانوني وغير لائق وغير اخلاقي. من الناحية الاخلاقية ما يمكنش انا نحتفظ بواحد الحساب خاوي وهو كيحسب العداد كيدور، كيحسب على السيد الفلوس، هذاك الزبون اللي كان تما مازال الحساب ديالو مفتوح، حيت الفلوس مازال تتحسب عليه، غير معقول نهائيا. اذا كي غادي دير دابا تقفل الحساب؟ تتقولوا لي دائما ما عرفتش كيفاش ندير نقفل الحساب، راه مشيت عند الوكالة وقالوا لي ما يمكنلكش تقفل تتخلص. مفوض قضائي تمشي عنده، تكتب ورقة فيها الموضوع: السيد المدير العام، الموضوع اقفال حساب، المرجو منكم اقفال الحساب، المرجع ديالو ها هو، وتعطي السمية ديالك كاملة وتوقع، وتعطي رقم البطاقة الوطنية ديالك باش يلقاو الحساب ديالك الا غلطتي في رقم الحساب ما عرفتيش. غادي المفوض القضائي يمشي عند الوكالة اللي حاسب فات فيها الحساب، غادي يعطيهم لك الرسالة وغادي يجيب لك محضر وانتهى الامر. انا نقول لك خبعوا فوق 5 سنين وفوق 10 سنين وفوق 15 عام، ما تثيقش. اذا خصك ملي تقفل الحساب ما تضيعش ذاك الورقة، احتفظ بها. كنظن بان دابا اليوم قلت لكم كيفاش المسطره بسيطة وما قويتش عليكم في المعلومات، فقط كيفاش تقفل الحساب، بشرط انا تنقول لكم ما تكونش خديتوا الفلوس من البنكه.